العقل الذي يتسع للشك لن يتسع للحكمة، فالشك هو بداية البحث عن الحقيقة. تعلمنا أكثر من الكتب والمعلمين، فالحياة نفسها هي أعظم مدرسة. لا تكن رهينة لآراء الآخرين، فالحقيقة تولد من التفكير الخاص والتجربة الشخصية. الحكمة ليست مجرد حفظ الكلمات، بل هي فهم عميق لطبيعة الحياة والإنسان. الغرور الزائد يعمي العقل عن رؤية الحقيقة ويحجب الفهم الحقيقي. الإدراك الحقيقي يأتي من القدرة على التفكير بشكل مستقل والاستماع لآراء مختلفة. لا تقيد نفسك بأفكار ضيقة، بل افتح عقلك لقبول أفكار جديدة ومختلفة. الإنسان الحكيم هو من يدرك حدود معرفته ويبحث باستمرار عن المزيد. الشجاعة ليست في عدم المخاطرة، بل في القدرة على مواجهة المخاطر بالحكمة. الصدق هو أساس الحكمة، فلا يمكن بناء حكمة دونه. الحكمة ليست في إظهار المعرفة، بل في استخدام المعرفة بحكمة. الشكل الخارجي للشخص ليس مقياساً للحكمة الداخلية. الاحترام للآخرين ينبغي أن يكون جزءاً من قيم الحكيم. القدرة على الاستماع بتركيز هي علامة للحكمة. القوة الحقيقية لا تكمن في العضلات، بل في العقل القوي. العلم الحقيقي هو الاعتراف بعدم المعرفة. لا تقيد أفكارك بحدود الوقت والمكان، بل تسامح مع التغيير والتطور. السعادة لا تأتي من الثروة الخارجية، بل من السلام الداخلي والقبول. الإنسان الحكيم يبحث عن التوازن بين العقل والروح والجسد. التسامح والعدالة هما ركائز الحكمة الاجتماعية. الحكمة تنبع من تقبل الاختلاف والتعايش مع التنوع. الصمت الحكيم أحياناً أفضل من الكلام السطحي. الخطأ هو جزء من التعلم، ولكن الحكيم هو الذي يستفيد منه. القدرة على التغيير وتكييف الفكر هي علامة للنضج العقلي. الصداقة الحقيقية هي تقدير للأفراد على حقيقتهم وليس على مظاهرهم الظاهرية. الشخص الحكيم يعرف أن السعادة
لا تأتي من الأمور الخارجية بل من الداخل. الاعتراف بالجهل هو خطوة أولى نحو اكتساب المعرفة. الحقيقة لا تمتلك ثوبا واحدا بل متعددة الأوجه. العقل الواعي هو أداة الحكمة التي يجب أن تستخدم بحرفية. الحياة ليست سباقا إلى خط النهاية بل رحلة لاكتساب الفهم والحكمة. التسامح مع النقد يعزز التطور والنمو الشخصي. الصدق مع الذات هو الخطوة الأولى نحو النضج العقلي. الحكمة تكمن في تقبل العواقب وتحمل المسؤولية عن أفعالنا. التعلم المستمر هو علامة للعقل المفتوح والحكمة المزدهرة. التفكير العميق يكشف الحقائق التي قد تكون مخفية أمام العقل السطحي. القليل من الصبر يفتح أبوابا للفهم العميق والتفاهم. الحكمة تتطلب التواضع والاستماع إلى الآخرين. العمل بجد واجتهاد هو جزء من مسار الحكمة. الاستماع إلى الطبيعة والاستفادة من دروسها هو جزء من الحكمة. عندما تعلم رجلا تكون قد أثرت في عقل فرد واحد، ولكن عندما تعلم امرأة تكون قد أثرت في عقول الأجيال القادمة، حيث تنقل المعرفة والقيم من جيل إلى جيل. العدل هو أساس الحكمة الاجتماعية والتوازن في المجتمع. التفكير المنطقي يجلب الحقيقة إلى السطح ويزيل الالتباس. الحقيقة ليست مطلقة وثابتة بل تتغير مع التطور والزمن. الحكمة تشمل تقبل الجزء المظلم من الإنسان والبحث عن التحسين. القوة الحقيقية هي في القدرة على التحكم في الانفعالات والتفكير البناء. الاستمرارية في البحث عن الحقيقة هي مفتاح الحكمة. القدرة على التعبير عن الأفكار بوضوح تعكس الفهم والحكمة. الاحترام لجميع أشكال الحياة هو جزء من الحكمة الأخلاقية. العلم ليس هدفاً بل وسيلة لتحقيق الفهم والحكمة. التواضع يساعد على استقبال الأفكار والتعلم من الآخرين. العيش ببساطة وتقدير الأشياء الصغيرة هو جزء من الحكمة.